طبعا مبدئيا التليفون احنا اشتريناه طبعا مش شايفين بطارية 5000 بالمية بالطبع يعني ده بيبقى حسب ايه التليفون. خصوصا الشكل ده خلفية واحدة كاميرا أمامية فلاش طبعا سيم كارد صوت باور سماعة طبعا. نشوف مع الجهاز ده طبعا لازم يبقى في استخدام نعرض الفايل دلوقتي نتكلم في الدنيا ايه الميزات والجهاز USB في الضمان بتاعه بلاي ميوزك دي تقريبا جوه الجهاز نفسه والسيفتي انفورميشن تمام. ده برضه حاجات فيها تعليمات وآخر حاجة جوه العلبة هي البن بتاعت التليفون.